كتسمعوا بالمثل اللي كيقول طمع طاعون وكيخرج على مولاه. القصه ديال اليوم غتبين هذا الشيء بالملموس. غنديروا رحله لواحد الدوار مخبي وسط الجبل في المغرب، فين واحد جوج ديال الدراري كانوا صحاب وعشران، وكانت قدامهم فرصه العمر باش يوليو من الكبار الاثرياء بسبب كنز ديال الذهب لقاوه في قلب واحد المغاره مظلمه. ولكن الخوت عوض ما هذا الكنز يرجعهم مبرعين واغنياء، قلب النفوس ديالهم وعمل قلوب 180 درجه. وفي الاخر واحد فيهم مشى دير يقتل الرضا حماق، والاخر سدوا عليه بالسوارد في الدار. القصه ديال اليوم فيها الذكاء وفيها الطمع وفيها واحد القلب دار في 4 ديال الصباح اللي قلب الموازين كامله. هبطوا دابا ديروا البارطاج وخليوا لي رقم 2 في التعليق، ويا الله نبداو على بركات الله. القصه ديالنا كتبدا في واحد الدوار في المغرب بلا ما نذكروا السميه ديالو. هذا الدوار كان فيه واحد الجروب ديال الدراري معكازين عاطينها غير النعاس والدوران الخاوي والحضيه، ما كيفيقوا حتى العصر، وبالليل كيتجمعوا على الكارطه والمعجون والبليه. هاد الدراري ما فراسهمش باللي راه غير ورا الجبل اللي ساكنين حداه كاين واحد المنجم ضخم ديال الذهب خدامه فيه واحد الشركه كبيره. وسط هاد الجروب ديال الدراري كان واحد الدري سميتو المعطي، مبلي بالمعجون وديما غايب على الوعي. ولكن واحد النهار المعطي رد البال لواحد خونا من الدوار سميتو نور الدين. هاد نور الدين مره كيبان ليه هابط من الجبل من الفوق، هاز في يديه ميكا كحله وواحد الماكينه غريبه اللي هي الاله ديال كشف المعادن. هاد الدراري في الاول كانوا كيموتوا عليه بالضحك وكيتفلاو عليه، ولكن الصدمه هي فاش نور الدين غبر واحد المده ورجع للدوار شاري بارتما في المدينه وطوموبيل ناضيه اخر ما كاين في الحديد. الدراري تصدموا ولكن ما داروا حتى ردة فعل، بقاو في بلاصتهم كيتبوقوا وكيضحكوا. في هاد الوقيته المعطي من كثره المخدرات والمعجون هرب ليه الفريق تماما وصيفطوه للسبيطار د الحماق. بقى تما مده طويله حتى خرج ولا كيصلي ولا شويه لاباس، ولكن بقات عنده اعراض ديال الانفصام الشخصيه، مره كيضحك ومره كيطلع ليه الدم في البلاصه. رجع للمعطي كيريح مع الدراري، وواحد العشيه بان ليهم عاوتاني نور الدين هابط من الجبل بديك الماكينه والميكا الكحله الكبيره. الدراري بداو كيحللوا هاد خونا يمكن ضرب الورد، لا هاد خونا شرات ليه شي سيده. هاد الشيء المعطي بسبب الانفصام اللي عنده بقى كيفكر بزاف وقال والله حتى نعرف هاد خونا اش كيدير ورا الجبل. البلان بدا مع الصباح. نور الدين جاب الطوموبيل حطها في واحد الشانطي وهز الماكينه ديالو والميكا وتم غادي لجهه الجبل. المعطي كان حاضيه وغادي تابعو من اللور ومخبي. ضربوا مسافه طويله بزاف ما بين 6 حتى 6 كيلومتر وسط الخلا، حتى وقف نور الدين وبدا كيركب في الماكينه وكيدوزها على الحجر. تما فين المعطي طاحت عليه الفكره وعرف السر، وعرف باللي ان نور الدين كيقلب على الذهب، وعرف السر منين جاب الفلوس. المعطي هنا ما بقاش مخبي، ناض كيجري بحال شي حماق طار ليه الفريخ، وقف على نور الدين وغوت عليه. شوف يا غتوريني كيفاش كدير لهاد الشيء ومنين شريتي هاد الماكينه، ولا اليوم غنضرب لك كل شيء في الزيرو في الدوار وكل شيء غيعرف السر ديالك. نور الدين فاش سمع هاد الشيء تخلع، حيت ديك البلاصه تابعه للشركه الكبيره وعامره عساسه، وهو كيدخل ليها غير بالتخبيه والسرقه. خاف من الفضيحه وقال مع راسو اللهم ندخلوا معايا ولا يدير لي الصداع والمشاكل. قال ليه شوف هاد الماكينه دايره غير 2 المليون وغادي تدخلها في سيمانه، غادي نعاونك تشري بحالها ونعلمك. المعطي قال ليه صافي غدا غتكون عندك 2 المليون. وبقى معاه هذاك النهار كامل كيتعلم كيفاش تصوني الى القاد الذهب وكيفاش كيهرسوا الحجر بالمطرقه والبيران ويجمعوا داك الشطايا ديال الذهب في الميكا. وقبل ما يتفارقوا نور الدين وصاه هاد الهضره تبقى بيني وبينك، حيت الا ساقوا ولا الدوار الاخبار كل شيء غيشري الماكينه وحنا غنمشيو كاملين للحبس. المعطي رجع للدار ديالهم في الليل، تسنى الوالده ديالو حتى نعسات ومشى للمجر فين مخبيه رزقها، لقى تما مليون وشي صرف وزاد عليه 2 دباج ديال الذهب ديالها والغد ليه مع الصباح. جا نور الدين بالطوموبيل ركب معاه المعطي وقال ليه هاك ها 1,000,000 درهم وها 2 ديال الدباج راني دبرت عليهم. نور الدين تخلع وقال ليه واش قلتي لامك باللي غتشري ماكينه ديال الذهب؟ المعطي كذب عليه وقال ليه
لا ما قلت ليها والو، قلت ليها غير بغيت ندير مشروع وعطاتهم ليا. مشاو ديريكت لواحد المحل كيبيع هاد الاجهزه، صرفوا داك الذهب وكملوا الفلوس وشراو الماكينه جديده للمعطي. فاش رجع للمعطي للدوار خبع الماكينه في الكوري، ومو شافتها وقالت ليه بالتعجب اشنو هاد العجب، واش هاد الشي؟ المعطي كذب عليها وقال ليها هذا غير واحد لانطير جديد للراديو يلاه خرج، جبناه باش نجدو به الموجات ديال الراديو الجداد. مو ديك الليله تيقاتو وداز ديك الليله بخير وعلى خير. الغد ليه مع الصباح تلاقاو بجوج. نور الدين قال المعطي الا مشينا بجوج هازين الماكينات الناس الدوار غيعيقوا بينا والعساسه غيشدونا. البلان اللي غادي نديرو هو انت تخرج الخرفان ديالك ودير راسك كتسرح، انا غنسبقك وانت تبعني بالغنم باش نتلفوا الناس وما نفرشوش ريوسنا. داكشي اللي كان. المعطي خرج الخرفان وبدا كيسرح وتابع نور الدين حتى ضربوا 6 الكيلومتر. في النهار الاول الزهر ضحك للمعطي ولقى طريف صغير ديال الذهب وفرح بزاف، بينما نور الدين ما لقى والو. فاش رجع للمعطي للدار مو شافت فيه وقالت ليه انت موالف غير الكارطه والمعجون، شنو هاد السرحه هاد الغنم اللي طاحت عليك؟ قالت ليه مو باين عليك بلي راه مخبي عليا شي حاجه وفكرتك العجينه، وحيد عليا داك لانتير من الكوري لا تمشي تشعل فيه العافيه. تما المعطي خرج الماكينه خباها في بلاصه اخرى. بقاو هكا طالعين هابطين لمده 10 ايام وما لقاو والو. المعطي طلع عليه الدم بسبب الاضطراب ديال المزاج ديالو وقال لنور الدين انت كتكذب عليا، 10 ايام ما شفنا والو والفلوس مشات. نور الدين قال ليه البلاصه برا راه حفات ليها، هاد المره غادي ندخلوا للمنجم لداخل في قلب المغاره. المعطي خاف وقال ليه والعساسه. نور الدين جاوبوا بالخطه ديال 4 الصباح والقالب ديال الواتساب حيت عنده النماري ديال كاع العساسه اللي كاينين تما، وقال ليه انا كنراقب الوضع ديال العساسه من الواتساب كنشوفهم سدوا يعني مع 11 و 12 الليل كيسلتوا يمشيو ينعسوا، وتما فين غندخلوا في الظلام. تلاقاو مع 11 ديال الليل مشاو مخبعين ودخلوا للمنجم للداخل، شعلوا الضوء وبداو كيقلبوا حتى لواحد اللحظه المعطي كان سابق للقدام وهو يبان ليه العرق ديال الذهب كيخلع، عرق طويل بزاف وباين من راس حتى الرجلين وسط الحجر. المعطي بدا كيحفر وفرحان. نور الدين فاش شاف داك الخير بقى غير حال فمو قال ليه اجي نعاونك ونقسموا انا وياك النص بالنص. المعطي بسبب الانفصام تبدل في دقه وحده وكيغوت عليه بعد مني، هاد العرق ديالي بوحدي انا اللي لقيته. ولكن في الاخر تفاهموا باش يخدموا بجوج ويقسموا داكشي اللي جاب الله. بقاو خدامين بالمطرقه والبيران الليل كامل حتى ل5 ديال الصباح وما قدروش يكملوا داك العرق الذهب حيت طويل بزاف وعريض. خداو غير داكشي اللي طيحوا وخرجوا بالزربه قبل ما يجيو العساسه مع الصباح. نور الدين قال للمعطي هاد الذهب حجر خاصو يتغسل بواحد الماده غاليه بزاف عادي يتباع في النوار بالثمن ناقص شويه، انا غنتكلف. نور الدين مشى غسل الذهب وباعو وجاب في يديه 6 مليون سنتيم مغربيه. مشى عند المعطي وقال ليه الذهب راه بعتو وجاب 6 مليون. المعطي طال ليه الفريخ وقال ليه كيفاش 6 مليون؟ هاد الذهب راه كيساوي اكثر من 30 مليون المعلم. نور الدين قال ليه راه بعناه في النوار صاحبي، وزايدون غنقسموا ديك 6 مليون على 3، 2 الملايين ديالك وجوج ديالي وجوج الماده باش غسلنا الذهب حيت غاليه. المعطي هنا طلع عليه الدم وتجنن وقال ليه الماده ما كتسواش هادشي كامل وانت شفار بعتيه لراسك وسرقتيني. نور الدين غوت عليه اما تاخذ 2 المليون دابا ولا تمشي بحالك بلا ما تفر عليا راسي. نور الدين عطاه 2 الملايين وتما مشى فحالو. المعطي بسبب المرض النفسي والانفصام والطمع اللي عماه ما بقاش كيشوف قدامه. تسنى نور الدين حتى عطاه بالظهر، هز واحد الياجوره وعطاها ليه راسو. نور الدين طاح بلانشا بقى كيدعدع في الارض بحال شي دوده وودع في البلاصه. المعطي مشى كيجري الصاك ديال نور الدين ولقى فيه ديك 4 الملايين اللي بقاتو هزهم، يعني 6 مليون كامله داها. هز الفلوس ورجع للدار حطهم في المجر وبقى كيشوف فيهم وتفكر شنو دار. وفي الاخر مشى ديريكت للكوميساريه قدم راسو واعترف وعاود ليهم القصه من الاول حتى للاخر. مشينا نقلبوا على الذهب ولقينا خير كبير، ولكن هو كرشو كبير وباغي يدي كل شيء وانا صفيتها ليه بياجوره. شوفوا على النهايه الاخوان، واحد مشى الروضه تحت طراف شبابو والاخر غيدوز حياته كامله في الحبس. كون غير تفاهموا وقنعوا بداك الرزق الذهب اللي لقاو.
كون راهم دابا من كبار الاثرياء، ولكن وسخ الدنيا كيقلب النفوس ديال الناس. الاصدقاء، قبل ما نساليو بغيت نقول لكم واحد الحاجه ضروريه. راه اكثر من 70% ديال الناس اللي كيتفرجوا في القصص اللي تنحط من الاول حتى للاخر ما مشتركينش. هذا الشيء كياخذ مني مجهود كبير بزاف، واحسن دعم كتقدموه ليا هو البارطاج والاشتراك وشي تعليق زوين. وإلا وصلتي حتى لهنا وكملتي القصه من الاول حتى للاخر، حط لي رقم 3 في التعليق باش نعرف بلي راه كملتيها من الاول حتى للاخر. تحياتي لكم، ونتلاقاو في قصه جديده وعبره جديده، وتهلاو في ريوسكم.